السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا شباب؟ اهلا بكم في قناة نيمي برو. ما عملش اشتراك في القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. النهارده جايب لكم شرح يا شباب ربح عملات الروبل مجاني بدون ايداع، بدون ايداع نهائيا يا شباب، من مهمات ومن تصفح. تمام يا شباب، طريقة التسجيل يا شباب. تعربنا الصفحة يا شباب، بس هي مرضاش تتعرب معايا، مش عارف ليه يا شباب. تمام، فانت تضغط على اللي لونها برتقاني دي. تمام يا شباب، بتحط اسمك يا شباب، تحط اسمك هنا، تحط البريد، وتحل الكباتشا يا شباب اللي هي تحت. يقول لك اختار القطة، اختار اي حاجة، فانت بتختارها وتدوس يذهب. تمام يا شباب، فانا مسجل يا شباب. وانت لو جالك عايز تفعيل ايميل هي بتخش على ايميل وتفعله عادي بطريقة سهلة. فانا يا شباب هسجل وارجع لكم. رجعت لكم يا شباب بعد ما سجلت، وده واجهة الموقع يا شباب من الداخل زي ما انتم شايفين يا شباب. ده رابط الحالة يا شباب، تلاقيه في واجهة الموقع على طول، رابط الحالة بتاعك يا شباب، كل واحد ليه رابط حالة. تمام يا شباب، طريقة يا شباب الربح، تضغط تصفح. تمام يا شباب، تضغط على اي اعلان من دول يا شباب، بعدين ابدأ المشاهدة، تستنى 20 ثانية يا شباب. تمام يا شباب، فانا بستنى 20 ثانية يا شباب وارجع لكم. رجعت لكم يا شباب بعد 20 ثانية يا شباب، وزي ما انتم شايفين طريقة حل الكباتشا يا شباب. دي يا شباب كباتشا بتجيبها يا شباب زي كده وتسحبها للآخر، بعد ما تسحبها للآخر يا شباب بتضغط على دي. تمام يا شباب، فهو كده حسب لنا زي ما انتم شايفين. لو رجعنا للموقع يا شباب، لو رجعنا للموقع زي ما انتم شايفين يا شباب، لو عملنا refresh ده اللي عندي، لو عملنا refresh يا شباب تمام يا شباب، كان 235 بيجوا 268 يا شباب. تمام يا شباب، لو عايز تعرف عندك كم روبل مثلا يا شباب بتضغط هنا على ده يا شباب. انا عندي 26 سنت يا شباب من عملة الروبل. تمام يا شباب، طريقة الربح يا شباب تاني عندك حاجات كتيرة أوي يا شباب. عندك يا شباب من الانتقالات اللي هي مواقع يعني بتزورها، فأنا أضغط يا شباب، بتزور الموقع زي كده يا شباب. بعد ما تزوره بترجع للموقع كده، هتلاقيه حسب لك تم إضافة يا شباب. تمام يا شباب، نعمل واحد تاني يا شباب. تمام يا شباب، نرجع للموقع. زي ما انتم شايفين يا شباب حسب لي اهو، زي ما انتم شايفين. تمام يا شباب، زي ما انتم شايفين عندي يا شباب ربح من قرى الرسائل، من قرى الرسائل يا شباب. تمام يا شباب، زي ما انتم شايفين يا شباب من قرى الرسائل بتضغط عليها يا شباب زي كده، وتضغط على الخضرة دي. تمام يا شباب، بيحاولك تقرا يا شباب الكلام ده، تقرا الكلام ده شوف عايز ايه، وتضغط تختار من الاختر اللي هو تحت يا شباب. تمام يا شباب، فانا عشان وقت الفيديو مش هعملها يعني. تمام يا شباب، عندك يا شباب من مهمات برضك، دي كلها يا شباب مهمات، في ب29 روبل، في ب20، وفي ب5 روبل، وفي ب14 روبل. دي مهمات بلا نهاية يا شباب زي ما انتم شايفين. شوفوا يا شباب الصفحة بتحمل تاني، زي ما انتم شايفين الصفحات بتحمل كتير اوي. تقدر تجمع يا شباب روبلات كتيرة في اليوم من المهمات. اختار المهمة السهلة ونفذها يا شباب وإن شاء الله هتربح. تمام يا شباب، دي كلها ايه مهمات. عندك يا شباب تاني ايه، عندك طريقة ربح يا شباب دي، لحظة لو ترجمنا الصفحة يا شباب، ترجم بس الصفحة يا شباب. فانت بتترجم الصفحة يا شباب زي كده وتشوفه عايز ايه وتضغط دي يا شباب، بيديك تضغط على الخضرة دي يا شباب. تمام يا شباب، ده تقريبا مهمة يا شباب. تمام، فالصفحة عندي يا شباب عشان النت ضعيف مش راضية تترجم يعني أوي. تمام يا شباب، دي إنجازات يا شباب. تمام يا شباب، عندك مواقع اليوتيوب اللي هو اليوتيوب يا شباب، تختار مثلا الصورة، صورة الكرسي وعايز، فأنا أختار على صورة الكرسي. ده كلها فيديوهات يا شباب برضك، دي كلها فيديوهات يعني كتير أوي زي المهمات. تمام يا شباب، تقدر يعني تحقق مبالغ حلوة يا شباب. تمام يا شباب، وزي ما انتوا شايفين يا شباب، عندك برضك يا شباب اللي هو ده يا شباب شوفوها دي، انا لسه مسجل زيكم يعني. تمام يا شباب، ده يا شباب مهمة برضك. تمام يا شباب، وعندك يا شباب عروض، الناس اللي بتحب العروض والاستطلاعات، في استطلاع يا شباب اهو لمدة 24 دقيقة، 26 دقيقة، 17 دقيقة، كل حاجة وليه سعر. تمام يا شباب، الناس بتحب الاستطلاعات واللي هي العروض ال CPA. تمام يا شباب، ده كله يعني، وده كان شرحنا يا شباب، هو موقع صادق يا شباب، ده كان شرحنا يا شباب. ومتنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد.